يعني بوتين لا حل له إلا يعني التخلص منه. يقول بوتين is everything, Putin is everywhere, Putin is inevitable, Putin is indispensable. تخيل يعني مصير روسيا كلها ربطها في بوتين. أنا عبد الله فهد عبد العزيز النفيس. ما أعلم والله أعلم يا دكتور أن بوتين الآن لا ينسق مع أحد، هو ينفذ خطة دوغن، ألكسندر دوغن، نحو الاتحاد الأوراسي، وهو جاد في ذلك، جاد جدا في ذلك. يمكن الأمريكان ما يفهمون، يمكن الإنجليز ما يفهمون غاياته، يمكن، الله أعلم. خلنا أعطيك فكرة دكتور. المخابرات البريطانية كان يرأسها سنة 2015، يعني من 5 سنوات 6 سنوات، شخص اسمه جون سورز. هذا الرجل بالعربي ما أدري وين قلمي ذاك الأزرق هذاك الغامج شوية. جون سورز كانت له محاضرة أنا تابعتها في الانترنت، يعني مو يعني مشاعة، يعني موجودة. يعني أنت لو تسوي سيرش على جون سورز اللي هو MI6 تشيف سنة 2015، يقول جون سورز، يقول أول ما قامت الثورة السورية في درعا سنة 2011 وكتبوا الصبيان هذيلا ما كتبوه على الحائط ضد بشار أسد وشلون قمعت السلطة السورية هؤلاء الطلبة أو هؤلاء الصبيان، يعني منذ ذلك الحين يقول جون سورز عددنا العدة لكي ننشئ قوة عسكرية في سوريا تسقط نظام بشار. هذا جون سورز يقولها في محاضرة عامة، ويقول من سنة 2011 إلى سنة 2014 وإحنا نعد لقيام الجيش السوري الحر، ولم نكن نعلم أن في ذلك الوقت كان بوتين يعد العدة للتدخل في سوريا ويتابع عملنا. يقول بوتين استطاع أن يدخل إلى عقولنا ويدرس مشروعنا في بناء الجيش السوري الحر، وإحنا لم نستطع أن ندخل إلى عقل بوتين ونتوقع تدخل روسي عسكري، ولذلك يقول فشلنا نحن والCIA. هو يقول MI6 والCIA فشلنا في سوريا. والآن واضح دكتور أنه الجو في سوريا كله لصالح من؟ صالح روسيا، صالح النظام، صالح إسرائيل، صالح إيران. هم الجهات الوحيدة المستفيدة من الوضع الحالي في سوريا، ولذلك ما ينبغي التعويل كثيرا على يعني أي جهد لتحويل بوتين عن مشروعه. يعني بوتين لا حل له إلا يعني التخلص منه، لأن دوغن يقول، دوغن اللي مسحنا اسمه، يقول في كتابه أسس الجيوبوليتيكا متأمل لصعود بوتين من الKGB، يقول بوتين is everything, Putin is everywhere, Putin is inevitable, Putin is indispensable. تخيل يعني مصير روسيا كلها ربطها في بوتين، ولذلك بوتين متمسك بالزعامة الفكرية للمشروع هذا الأوراسي. ولا ينبغي التعويل على الدعاية الغربية. ترى الغرب يحجون وايد ويحللون وايد، ولكن لما تصير الشغل على الأرض يتراجعون. شوف ماذا فعلت بهم طالبان. طالبان، أنت رحت أفغانستان ولا ما رحت دكتور؟ لا والله، نعم ما رحت زيارة، حتى زيارة سياحية يعني ما رحت. لا روح والله تستفيد يعني. نعم مفيد جدا. تدري هؤلاء الحفاة يعني حفاة، يمشي حافي، فهمت كيف؟ متغطي بكمبل صغير ومعاه برمة فيها يمر من البرد، يغطيها كذي وبيده الكلاش. 20 سنة ما استطاع البنتاغون لتركيعه. في النهاية تعبوا، قاموا يبحثون عن وساطات هنا في الخليج، رجاء تكلموا مع الطالبان حتى يسمحوا لنا ننسحب بهدوء. ماكو وساطة، اضطروا للهروب وليس للانسحاب. ترى الأمريكان ما انسحبوا، الأمريكان هربوا من أفغانستان. ولذلك علينا نحن العرب أن لا نعول كثيرا على المساندة الأمريكية. شوف ماذا فعلوا في جنوب فيتنام، سايغون. شوف الشعب اللي كان متعاون مع أمريكا يتعلق بالهليكوبتر الأمريكية، والجندي الأمريكي يطقه يدزه. خلنا نشلع احنا ونخليكم حق الفيت كونغ يسوون فيكم اللي يبون. فلذلك التعويل على الأمريكان فيه خطورة كبيرة على منطقة الجزيرة العربية. التعويل على الأمريكان انتحار بطيء ينبغي أن نعي له. ترى تبيعنا بفلس أمريكا همها الأساسي الآن، كابوسها الأساسي الصين. تحاول تحل كل الملفات في الخليج والجزيرة والعرب، تخلص من الملفات كلها بحيث تواجه الصين.
لن تستطيع الولايات المتحدة مواجهة الصين وهي مشغولة بملفات تافهة من صلح خليجي ولا ما ادري شنو ولا ما ادري شنو. مش فاضيين للشغله هذه. الان الهم الرئيسي عند الامريكان الصين، وماذا نعمل في الصين وكيف نواجه الصين. ولذلك ترى الامريكان لا تستغرب انه في يوم من الايام يشلعون ويخلونا تحت رحمه من انت ادرى بها. السؤال الثاني اللي هو الامريكي. نعم النتائج. أنا أتصور أنه زعامة بايدن في هذا الموضوع كانت زعامة خائبة وضعيفة ومذبذبة. يعني من أول يوم أعلن بايدن انه احنا ما في بوتس اون ذا جراوند، لن نقاتل معكم يا اوكرانيين. يعني كنا يقول حق بوتين توكل على الله، كمل المشوار. ماكو واحد في علم الاستراتيجية يعلن لعدوه يعني ما اعلن بايدن. هذا يكفي للتعبير عن ضعف الموقف الامريكي فيزافي اوكرانيا. ولذلك هذه ضربت مصداقية بايدن اللي ترى اليوم وصل بروكسل وراح إلى بولندا، يعني ساعات، هو ما يطول. يعني هو محاولة للاستنزاف، قد يكون متعمد. هل ينجح في ذلك؟ لا ينجح. هاي تحتمل آراء كثيرة خلال الأيام القادمة. بالنسبة للسؤال الأول، لا أبدا موضوع النفط أبدا. ربعنا هني كانوا يحاولون يعني يستشفون موقف أمريكا. هل هو موقف شبيه بسنة 74 عندما قاطعت السعودية وقاطعت الإمارات إرسال النفط إلى الولايات المتحدة؟ كان موقف الحقيقة محمود جدا. يعني لما شافوا أنه بايدن لا غير مستعدين لتقبل هذا التمنع الخليجي، أنا أعتقد سيدفعهم إلى التراجع عن التصلب مع مطالب ما اسمع. يعني ترى هم مو أعضاء دائمين. يعني في النهاية يعني موقف رمزي، هذا صحيح. بس منذ متى يعني الرمزيات مهمة؟